في يومنا هذا نجد الكثير من الانقسامات بين الناس، من أيديولوجيات إلى شركات إلى أندية رياضية. هذا مؤيد للطرف الفلاني والآخر منحاز إلى الجبهة المعاكسة، والعداء والكراهية مترسخة بين المتنافسين وأتباعهم. لكن من المثير للاستغراب أن نجد أن الاقتصاديين بدورهم منقسمون إلى جبهتين، طرف موال لجون كينز وطرف موال لفريدريش هايك، كلاهما عملاقان في مجال الاقتصاد. وقد تكلمنا عن كينز بطل الساعة في فترة الكساد العظيم، وكان صوت هايك حينها مهمشا ولم يهتم أحد فيه، إلا أن أفكاره وآراءه لاقت استحسانا كبيرا في النصف الثاني من القرن العشرين، وحاز على جائزة نوبل في الاقتصاد. فمن هو هايك، ولماذا تتوجب علينا معرفة آرائه؟ فريدريش أوغست فون هايك النمساوي الأصل هو خبير اقتصادي وعالم نفس وباحث اجتماعي، وحائز على جائزة نوبل في الاقتصاد لنظريتيه اللتان طرحهما، وهما نظرية المال ونظرية التقلب الاقتصادي، ويتبع المدرسة النمساوية في الاقتصاد. يعتبر هايك نفسه ليبراليا غير محافظ، ويشدد على كلمة الليبرالية كثيرا في أطروحاته، لأنه اعتقد أن الحرية الكاملة للفرد والسوق، وفكرة الرأسمالية المتعلقة بعدم الحاجة لتنظيم السوق ومنع تدخل الحكومة، كلها تشكل العمود الفقري للرخاء الاقتصادي، والتي يجب أن لا ينتقص من قدرها. عندما تكلم كينز عن ضرورة تدخل الحكومة في فترة انحسار الاقتصاد، كانت حجة هايك في هذه القضية خلاف ذلك، وفكرته الأساسية هي أن الانتعاش الاقتصادي الذي يحصل هو حالة غير طبيعية ولا تعبر عن حقيقة السوق، والتي تعطي معلومات مضللة للمستثمرين، وبالتالي تبادلات تجارية أكثر من طاقة السوق، وهذا بشكل طبيعي يؤدي إلى الركود الاقتصادي الذي يعصف بالدول وخاصة الرأسمالية بين فترة وأخرى. بالنسبة له، التموجات التي تحصل من الممكن تخفيف وطأتها من خلال الليبرالية، والمقصود هنا كما قلت الحرية التامة للأفراد، فلا انتعاش مزيف، وبالتالي لا انهيار ساحق يدمر البلد. قبل هذا الموضوع أرجو ممن فاته الفيديو السابق عن كينز أن يشاهده الآن قبل المتابعة هنا. بالنسبة لهايك، فكرة كينز حول تدخل الحكومة في التشجيع على الإنفاق في فترة الأزمات ما هي إلا حلول ترقيعية لمشاكل لم يكن لها الداعي للحدوث من الأساس، والاختلاف الرئيسي بين الاثنين هو أن هايك كان مهتما فيما يتعلق بالعرض، أما كينز فكان اعتقاده أن المشكلة تكمن في الطلب، حتى وصل الأمر لدى هايك أن يدعي عدم وجود الحاجة إلى البنوك المركزية، بل السماح للشركات بسك عملتها الخاصة وأن تعقد تبادلاتها التجارية. كانت هذه نظريته حول المال، لأنه كان مؤمنا كثيرا بفكرة اليد الخفية، وقد لاقى الكثير من الانتقاد حول هذا الرأي. الحكومة لديها عدة طرق يعتبرها هايك أمورا سلبية، منها الزيادة في طبع المال ونشره في السوق ليتسبب في التضخم، وكذلك خفض نسبة الفائدة والتي تشجع على الاقتراض الغير ضروري. الفكرة الأخرى لهايك لمعارضته تدخل الحكومة هي في التخطيط، فيدعي أنه من المستحيل لأي جهة مهما كانت مطلعة أن تفهم توجهات الأفراد وأن تحيط باحتياجاتهم. فمثلا لنفترض أن صديقنا محمد، والذي اعتاد على شراء القهوة اليابانية من المتجر القريب من منزله، يشتريها $10 كل أسبوع لأنه يحب هذه النوعية، لكن بسبب الظروف السياسية والاضطرابات في اليمن أدى هذا الأمر إلى ارتفاع سعر الكيس الواحد إلى $20. هنا محمد أمام اختيارين، فإما أن يتنازل ويشتري قهوة أخرى رديئة النوعية بسعر أقل للحفاظ على مستواه المعيشي، أو أن يستمر في شراء القهوة اليمنية التي أصبحت باهظة الآن، لكن في المقابل عليه أن يغير أولوياته بالنسبة للمواد الأخرى. مثل هذه القرارات والتي تتكرر ملايين المرات لملايين الأشخاص كل يوم، من المستحيل على الحكومة أن تفهم تفاصيلها الدقيقة، فالموضوع شائك ومعقد، ولذلك من الصعب وضع تصور أو دراسة للسوق في أي مرحلة كانت. وكما يقول هايك، لا توجد معلومات أصلا لكي تجمعها الحكومة لدراسة اهتمامات وتوجهات الشعب. حسب مؤيديه، كان انهيار الاتحاد السوفيتي قبل فترة قصيرة من وفاته الدليل الحي على سوء التخطيط، حيث أن الحكومة والتي تدخلت في كل صغيرة وكبيرة كان مآلها إلى الخراب. وكذلك أعتقد شخصيا أن فكرة الميركانتيلية
والتي تعتمد على دراسة السوق وتحديد توجهاتها من قبل الحكومة، حالها حال الأنظمة الاشتراكية اليوم، تقع أيضا ضمن نظرية هايك. أشهر كتاب أصدره كان الطريق إلى العبودية، والذي ما يزال يطبع ويدرس من قبل الجميع. كان رسالة تحذيرية إلى الأسواق الحرة أن النموذج الألماني والروسي الاشتراكيين سيفشلان لا محالة، لأن التخطيط الحكومي كما قلت لا يجدي نفعا. أما بالنسبة لأزمة عام 2008، من الممكن أن تفسر حسب نظرية هايك إذا رجعنا قليلا إلى الوراء، حيث أن فقاعة دوت كوم والتي حصلت سنة 2000 والتي تستحق فيديو خاص بها، دفعت النظام الاحتياطي الفيدرالي إلى خفض نسبة الفائدة للتشجيع على الاستثمار، وهذا هو الذي أدى إلى قروض أكثر من الحالة الطبيعية في مجال العقارات، والتي أدت إلى انهيار السوق مرة أخرى في عام 2008. على الرغم من اختلاف الرأي بين كينز وهايك، إلا أنهما من الممكن أن يتناغما في التطبيق. هايك كانت له نظرة شمولية أكثر في إدارة الاقتصاد، أما كينز فلم تكن حلوله سوى وقتية وآنية في إدارة الأزمات فقط.